رمضان كريم على الجميع، ربي يعودوا علينا ان شاء الله بالصحة والهنا والخير والبركة. نصلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. voilà البنات، اني جيتكم بهدايا اول يوم تاع رمضان عندي. bon اليوم هو deuxième jour، هكايا درت لكم شوية لقطات هكا، شوية تحضيرات اللي وجدتهم طبله تاع سهره رمضان. bon انا ما نحبش نطول معاكم بزاف، درت لكم غير هكا شوية لقطات وحبيت نوري لكم هكذايا. يتسمى حنايا الاجواء لهنايا في الغربة نحبوا هكايا نبينو هكا لولادنا باش يشوفوا بلي même إلا راهم في الغربة، يتسمى نديروا هكا اجواء تاع رمضان، نسيو نشعلوا هكا شموع، نديرو هكايا شوية البخور، اللي عندهم هكايا décoration تاع كيما نقولوا حاجة تاع الهلال تاع الاخر، حاجة اللي عندنا نجبدوها هكذايا. انا نحب نشبح هكذايا، ندير شوية دوك الاجواء رمضان في داري باش même ولادي ما يحسوش روحتيهم هكاك في الغربة، خاطر صح لهنايا في الغربة اليامات الاخرين نجوزوهم كامل normal، mais بصح كي يلحقوا هكا العواشر surtout رمضان والعيد الصغير والعيد الكبير صح نحسوا لهم باللي رانا صح في الغربة. mais حنايا هكا كيما نقولوا الامهات نسيو كيفاش نخلقوا هذوك الاجواء تاع العواشر تاعنا، وان شاء الله ربي يتقبلوا منا ومنكم ان شاء الله. bon شوفوا البنات، دركاتيك لهنايا يعني رايحة نحضر معاكم اللحم الحلو تاعي كيما نقولوا على الخفيف والظريف. هي طريقه بزاف سهلة، ما نطولهاش معاكم. انا اللحم الحلو تاعي يجيني بزاف هايل، دوك تشوفوا كيفاش نديرو، تبعوا معنا. واللي وصلت معايا حتى لهنايا نقول لك اختي ما تنسينيش في ال like، البصمة، ال j'aime و un commentaire شبابه كيطلع لنا ال moral في هذا رمضان هدايا. malgré que المشاهدات على بالي حنا القنوات صغار يكونوا مشاهدات بزاف حابطين، mais نقول لكم حفزونا وشجعونا. ونشكر بزاف البنات اللي راهم يدخلوا معايا جدد، دخلوا بزاف بزاف معايا جدد البنات، ونقول لكم الف مرحبا في القناة تاعي. نتمنى que تعجبكم ونكون خفيفة على قلوبكم وانتم تشجعونا، وبكم نكون خطره نقولها لكم، بكم نطلعوا وبكم نحبطوا، وان شاء الله كي لا طلعنا ما نعاودوش نحبطوا، ما نقطعوش لياس، معاكم نطلعوا دوكا دوكا والحمد لله. اما هكذايا دوك نجوزو للكوزينه وتشوفوا الطبق تاع اللحم الحلو. هو انا ما نديروش باللحم الحلو بك واسمو حم الحلو، انا نديرو غير بالفواكه الجافه. لهنا قلت لكم شوفوا انا الطريقة تاعي بزاف خفيفة وسهلة. واش ندير لها؟ ندير كيله تاع، نحكم هكا un bol، نعمر كيله تاع الفواكه الجافه كامل اللي عندي، le mélange لي كامل يكون زبيب، البرقوق، المشماش، les kiwis، n'importe quelle حاجة اللي عندي. بهذيك الكيله نعبر بها كيله تاع السكر، ومن بعد هذيك الكيله تاع السكر اللي باش نديرها في الطنجره ندير كيله تاع السكر بزوج كيله تاع الماء، وندير لها عود تاع القرفه، وندير لها زوج تاع نجمه البحر ولا باش كيفاش يقولوا لها هذيك النجمة، ندير زوج بياسات هكذاك، ونزيد ندير لها فنجان تاع المزهر، ونخليها تغلي مليح هذيك العسيله تاعي باش نسبق. ومن بعد نرمي الفواكه تاعي نكون سيباريتهم كامل، نديرهم نشمخهم بالماء سخون مليح يغلي، ومن بعد هذيك الاولى اللي نسبق بها اللي نحطها داخل le sirop، c'est bien المشماش راهو يبان في la vidéo، راهي تبان لكم المشماش هو اللي نرميه داخل sirop. une fois sirop هذاك يكون تواسى، وحقا sirop ندير له مغرفه تاع السمن، مغرفه كبيرة تاع السمن، وندير له عود القرفه، وقلت لكم نجمه الهلال، وكيله سكر بزوج كيله تاع الماء، وندير لها فنجان تاع المزهر. voilà هكذايا. ومع الاخر كي طيب لي كامل، كي طيب لي الاخر الفواكه تاعي كي يكونوا طابو داخل هذيك العسيله، ندير لهم نزيد لهم مع الاخر في فنجان واحد اخر، في نص فنجان تاع المزهر باش يقعد هذيك البنه المزهر تقعد مليحة. وقبل ما نطفي الفرن نزيد نرمي وحده تاع النجمة، هذيك النجمة نزيد نرميها، نخليها تغلي واحد غليه ولا زوج غليات ونطفي الفرن. وكما نقولوا الطبق تاعنا يكون واجد. هاوليك لهنا ويبان لكم شمخت كامل les fruits تاعي بالماء سخون مليح يغلي. ومن بعد كي خليته ارتاح هكاك 10 دقائق، وال sirop تاعي يكون راهو طاب وكامل، يكون غلا واحد 10 دقائق، نرمي له نسبق بهذاك المشماش. ومن بعد كي المشماش هذاك نشوفو دخل طياب، نزيد نرمي له هذاك الزبيب، ومع الاخر البرقوق، هذاك البرقوق خاطش نعرفوه بلي يطلق لنا اللون الاسود. وهاوليك لهنا اللحم الحلو تاعي. نخليكم لهنا ونقول لكم صحة رمضانكم والسلام.